ستيتو vlog يا احلى متتبعين، نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. اليوم mini vlog جديد، روتين جديد ديال التسياق والنقاختي. جالسة ما عليا ما بيا، جالسة ماشي نشرب واحد البريد ديال اتاي. ايوا هو يصوني عليا ريحتو المشرار. الو اشنو؟ قال لي مرت لوسك جاية. اشنو؟ يا ربي السلامة يا ربي، وراكم تعرفوا ديك المثال قالك ضربة بالموس ولا بمرت اللوس، كيقولوا مثال خور. واش حتى نتوما ولا حنايا؟ قالك النوطه ما تحمل النوطه الا لا كانت عورة ولا مزلوطه. ومثال اخر قالك السريكه تسارك وكلامها ما يبارك. والمثال الثالث قالك اللوسه سوسة. والمثال الخامس قالك النوطه تنوض وكلامها يشوط. ايوا يا البنات الامثلة، وخلوني ما نتلاهث معاكم بالهضره تدق عليا في الباب وتجي تلقاني مازال ما كملت التسياق، تبقى عليا ها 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 ها. انا نضت بكري وسيقت وخملت، وكنقول لهادو الاشرار اجي عاوني اجي عاوني. قالك لا لا راني مشغول. قلت له علاش من صونات عليك ما تقوليش انا في الدار كلها راه خرجت دير pique-nique. ايوا قالك حشومه. ايوا حشومه اجي وسير سير جيب معاك شي حريشات وشي بغيريرات. قال لي اشنو؟ قلت له كيف سمعت.